هذا اول مطعم بكربلاء مختص بالدجاج بكل انواعه، والدجاج المحشي عندهم عالم ثاني، ويا صينية تمن ب 17,000 بس، من دجاج كريم اللي صاير بحي الحسين بشارع المصلحة. كنا بمدرسة المعلم وهلا صرنا بمدرسة لحالنا وصرنا نعطي دروس، وهيدي الدجاجة المحشية بتحدى فيها كل كربلاء، واهم شيء الذهب، دجاجنا fresh وطبيعي من سما كربلاء. والتنوع اللي بالدجاج اللي عندهم هو اللي يميزهم، المشوي والمحشي ودجاج البطاطا. تمن الزعفران، تمن الابيض اللي مدخن، تمن المندي، واهم شيء البرياني. وروح يا مدلل، ضروري من تيجي يمنا لازم تجرب التبسي، ويا صينية التبسي بيجي معاها صينية تمن ابيض مدخن نثري. وتبس الدجاج اللي عندهم واحد من اختراعاتهم الجديدة، وعندهم منه النفرات وعندهم منه الصواني. والريزو صار صواني يم كريم. وضايفين لكم حتى الشاورما الدجاج على الطريقة السورية، وضروري تجربون تمن الزعفران ويا شاورما الدجاج لان حيل راح يعجبكم. وهسه سفرتنا جهزت، تعالوا خلينا نجرب الدجاج المحشي. طبعا الدجاجة كلش مستوية وذايبة، واهم شي تجربوه هو صلصة الماجنوم. والتبسي ما يحتاج اوصف لكم اياه لان الفيديو وحده يحكي. كانت تجربة كلش حلوة واكيد راح اعيدها لان الدجاج يمهم يدرس فعلا. ولا تنسون عنوانهم، كربلاء حي الحسين شارع المصلحة.